طبعا مثل ما تشوفون يا ولد، شحنا لكم 330,000 شدة، العفو. راح نفتح على هذا ال package، لا مو هذا، راح نفتح على package ال M4، عسى ولعل انهم ينطونا ال M4. وين ال M4؟ راحت، جيت خرب. وين كانت ال M4؟ بيا صندوق؟ حرام نسيت. المهم شباب، خلينا نفتح على هذا ال package. يا الله، كفو كفو الحظ، عمري الحظ، عمري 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 عمري، عاش عاش عاش. شوي مريض. يلا نفتح هاي بحظكم يا رب. حلو حلو الحظ، طارن شتاتنا، الحمد لله. نفتح على هذا ال package، بلكي يعطونا شي. يلا بسم الله. حلو حلو حلو. حط ال UMP يا رب. ابي شنو السالفة؟ كافي تعطوني UMP، كافي كافي تعطوني UMP. طونا هاي الجنطة، طونا هذا ال skin. يا الله، هذول غاليات. يلا يا ولد، خلينا نفتح على هذا الصندوق. كفو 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 يا ولد، والله كفو، والله اعطونا شغلات بين فايف. يا رب، ايش اسوي بالفسد؟ اضربه بروسكم؟ شو اسوي بيه؟ يلا بقى عندنا 500 شدة، شو اسوي بيهن؟ 5000 شدة. افتح على هذا ال package، قول بسم الله يا رب. حلو اللبسة، اللبسة الاسطورية هاي. عاش عاش عاش. هاي بحظ اللي يحطون لايكات. والله الحظ هاي هم بحظ اللي يحطون لايكات، تبغى تزعلون يحطون لايكات، شنو هذا حظكم؟ يلا هاي بحظ اللي يحطون لايكات. فلسنا شداد، okay. نروح نفتح عجلة الاكس سبورت. ما ادري انتو شو تقولون، ايش نفتح؟ نفتح على هالبدلة، يقول هالبدلة حلوة. يا الله يا الله، شي حلو. يلا شباب، حلو. خوذة خوذة يا ولد، مستحيل هذا الحال مالكم، وربي انتو اساطير اساطير. يا رب اللبسة، يا رب اللبسة، يا رب. حظ سيء جدا. نفتح ب10، نقول يا الله بسم الله يا رب. حلو، طالب جدة اكس. عاش الحظ مالكم، ايش عاش الحظ عاش. افتح بعد. ولد يا ولد، سلاح mythic يا ولد، سلاح mythic الطونة، سلاح mythic مستحيل. عاش عاش عاش. نفتح على هالبدلة الأخرى اللي هي هاي. حلو حلو. بما انه بعد عندنا شدات، خلينا نفتح على هاي. okay، احنا مخلصين شدات يعني. نفتح على هاي، شو تقولون؟ نفتح على هاي ولا skip؟ الحظ بيها جدا سيء، مو حلو. خلينا نفتح على هاي. بسم الله. شنو الحظ هذه؟ يلا اخر فتحة، يا الله اخر فتحة يا ولد، اخر فتحة، اخر فتحة. يا رب يا رب بحظ كل واحد يحط like. يلا، هاي حظكم، هاي حظكم، حطوا لايكات. حظكم شنو؟ حظكم يا اخي، شنو الحظ التعبان مالكم؟ ما عندكم حظ انتو جماعة اللايكات، ما عندكم حظ. يلا شباب، لا تنسون تخلونا like للفيديو، like حلو، تعليق مثلكم حلو، والسلام. يلا شباب.